السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتواجدوا عند البطل عبد الرحيم الصخري اللي اعلن في سباق السمارة، السباق الصعب اللي عرف رياح وعرف جو قاصح. وعبد الرحيم راه تبارك الله اكد الحضور ديالو كما اكد الحضور ديالو في مسابقة ديال كلميم. كنرجعوا كنديروا ليه ال contrôle لهاد الحمامة ديالو، واللهم بارك. كما كتشوفوا، الكلمة لك ابو عبد الرحيم اولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنحييوك ابو يحيى. بارك الله فيك. وكتعرفوا المطلق تاع قاصح، وهذه كتعلن المرتبة الثامنه. المركز الثامن، هذه هي الحمامة الثامنة اللي ديكلارات. هذه هي المركز الثامن في السطات هنايا، كما كتشوفوا الحمامة هي. اللهم بارك، حميمه زوينه. حنا غنشوفوا دابا المعاينة ديال ها هو الاخوان، كما كتشوفوا مسابقة السماره الشاويه 2023. بالنسبة للرقم ديالها 43 183. 183 هو الثامن. ها هي الحمامة 43 183، تأولوجات مع 8 و 44 دقيقة 55 ثانية. ها ال cachet ديال العصبة. إذا من هذا المنبر كنحييو هذا الحمام هذا اللي ضرب في هذه الطلقة هذه. وكيفاش كانت ال préparation بعبد الرحيم؟ كنتي كتسنى شحال طالق مثلا؟ كنت préparation كانت مزيانه كتعطي شي produit ات، شي حاجة ولا والو؟ ولا شي حاجة بسيطه، المهم شي حاجة اللي شي حاجة خفيفه، ياك اخويا عبد الرحيم؟ خفيفة وصافي. باش نفيدوا المواليع وصافي. كما كتشوفوا حمامه راه تبارك الله. هذه واش هذه اول لعبه، اول طلقه عندها، اول طلقه عندها في المسافة؟ هذه هي اللي كانت لعبت ضربت عام الاول، كانت كلاسات huitième ثاني. ياك، الثامنه. ثامنه. تبارك الله، يعني هذيك طانطان الكحله. طانطان. كارثيه. قال الحمام اللي قاصح راه هو اللي دخل من هاد السماره. كما كتشاهدوا الاخوان، حنا كنبغيو نبينوا المعلومات. ولعبه ديك العيون كارثيه، حتى هي لعبه. لعبه العيون ديال 2020. كارثيه. تبارك الله، تبارك الله. كما كتشوفوا الاخوان، ها العوينة نولعوكم فيها. عبد الرحيم الصخري تبارك الله راه حاضر معنا في هذه المنطقة. هذه راه خدت هذيك اللي ديكلاريت فيها دابا في كلميم. خدتها اي من الأب بدعية. ديالها. حتى هي بدعية هذيك اللي لا، طوبيه هذيك. طوبيه، خدتها من الاب ديالها. تبارك الله. فيها 74 و 76 حتى. la ligne القديمه، تبارك الله. لا، واش la ligne اخويا ديال البرهان اللي كانت عند برهان الدين؟ لا لا، قديم، la ligne اخرى هذه. ياك، شهور 74 باقي حاضر، اللهم بارك. خارج هنيئا من لك. السطات. ياك اخويا، تبارك الله. اذا حمامه في المستوى خويا. قرا السلالة ديالها، علنات في كلميم وعلنات في السمارق في جو قاصح، اللهم بارك. هنيئا لك ابو عبد الرحيم. لمن كتهدي هاد الفوز ديالك؟ ما نساوش الاصدقاء. الاصدقاء والصخري وسكيلاتشي كما العادة. ضروري سكيلاتشي. والولد تا هو راه فرحان. الولد نعطيو تا هو الكلمة ضروري. الولد غيقول لنا الكلمة ديالو، كيفاش كان الاحساس ديالك انت على هاد السماره وانت كتعيش مع الوالد ديالك الاجواء؟ كان الاحساس ديالي انه ان سواء ما كنت انا كنت مؤدي قبل هذيك الوقت اللي كانت. ياك. ذكريات بكري. مع الاجواء صعبه. بصح حيت دابا عارف انت بان حمامه قاصحة ضروري غتحضر. اذا كما كتشاهدوا الاخوان، مطلق كان زوين وخايب في نفس الوقت، والله يسخر الجميع. تلاقى ابو عبد الرحيم، تدخل تلاقى، بارك الله فيك. ها هي مشات داخله الشريفيه السماريه، ها اللهم بارك، الله يسخر الجميع. كما كتشوفوا عزيز الاخوان. عليك، بغا نلعب بها بكره عاد. ياك. والله الا كنت عامل ولا غنطلق بها بكره، هي وحده اخرى حتى هي بيضت، راه هي فين هي بيضت، نهار تلقى بيضت صاحب الستاير. اذا الى هنا تنتهي الحلقة مع عبد الرحيم الصخري اللي تبارك الله ديكلارا في هذه الطلقة ديال السماره اللي 2023 9 5. من هنا تنتهي الحلقة مع عبد الرحيم الصخري، وما موعد مع بطل اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم.